السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ريحة البلاد. السلام عليكم خوتي المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن. اليوم بغيت نشارك معكم واحد اللحظة اللي كتدوز عند الأمازيغيين، اللي هي حفلة الرأس السنة للأمازيغية. وتنقول خوتي الأمازيغيين أزو في اللون أسقا سامباركي أيك شمغيفون سنهنا دراحت. ونقول لكم اخوتي بنشارك معكم اللحظات ديال حنايا شنو اللي كندير في المنطقه ديالنا اللي كنحتفلوا بالراس السنه الامازيغيه. واليوم اخوتي المغاربه نوريكم واحد المفاجاه كنديروا حنا الامازيغيين في المنطقه ديالنا في اليوم ديال راس السنه. تابعوا معنا الحلقه تاع اليوم، بزاف ديال المفاجات غادي نوريها لكم. وعلى ما بنخليكم تشوفوا الباديه كي داير الجو ديال الباديه هنايا في المنطقه ديالنا، ونتلاقاو مورا روبورتاج. Thank you.
ندير الرفيسة كاين مناطق حنا الجهة ديال تاد الأزيال، كاين مناطق اللي كيحتفلوا به بالرفيسة، وكاين مناطق أخرين اللي كيحتفلوا بسكسو على حسب. أنا المنطقة ديالنا تنديرو الرفيسة خوتي، درنا راه غنديرو الرفيسة بالدجاج البلدي، حيت حنايا معروفين بالمنطقة ديالنا كان ندبحو الدجاج البلدي وكنديرو. وكيما كتشوفو معايا حنا درنا هنايا الدجاج البلدي، والرفيسة ديالنا شنو درنا فيها غنقول لكم. درنا فيها المطيشة، ودرنا فيها العدس، ودرنا فيها التومة، ودرنا فيه الدجاج البلدي. دابا غادي نديرو العطرية ديالتنا كيما كتشوفو معايا، غادي نديرو القرقوم. وسكين جبير ولبزة. وتصفرة على حسب لك انتو كتاكلو تصفرة. ودابا غادي نديرو الزيت البلدي. انا باش كنطيب الزيت ديال العود، عود يعني هادشي كامل 100% بلدي. هانتوما كنطيب بيه باش تقاد لنا النكهة ديال الرفيسة ديالتنا. وغادي نخليو شوية تقلى. وكي أنا كندير في الرفيسة ديالتنا كنديرو الخضرة، يعني مثلا شي حاجة خضرة كنديرو خيزو، صافي كنديرو كنديرو مي غادي نخليو شي تقلى شوية، عاد نديرو الماء ونديرو خيزو. وحنا راه حكينا مطيشة وحكينا البصلة. احنا خوتي كما كتشوفوا معايا تقلى داكشي ديالنا. وغادي نروح دابا خيزو قطعنا على الشكل هذا، وغادي ودابا غادي نكبو الماء. دابا صافي غادي نخليو يطيب لينا صوص ديال سميتو ديال الرفيسة. ودابا غادي نمشيو نعجنو العجينة ديالتنا باش تعقد لينا مزيان وتكون سهلة في التسراح. شنو درت في العجينة ديالتي؟ درت الفرنس ودرت الفرينة. العجينة ديالتنا هذا كمان مزيان، غنضرب عليها بالزيت غير كمان باش تاخد اللون مزيان. ندور على الميكا هذا باش تدي
شحال حنا تاكل دابا غادي نخدم في الكيدة نمشي معايا نخدم في الكيدة ونخدم في الطاقة وغادي نجبدو الجلد ديال الكيدة نجبدو هكا وغادي نزيدو في الاخر باش نخلي راسي باش يمكن لك دير جوج ولكن انا بغيت ندير ثلاثة
تسكن سميتها ما محبوب سميتها شكرا كسرين في سنة دي.